مرحبا، معاكم دانا نعمان في فيديو اليوم. متحمسة كثير نفتح مع بعض خلاط الكيتشن ايد الجديد اللي طلبته اونلاين، واعطيكم شوية معلومات عنه. طلبت معاه ايضا اداة مميزة، تابعوني علشان تعرفوها. وبالاخير راح نشغله لاول مرة معاكم ونسوي وصفة الكل بيحبها. خلونا نبلش. ملاحظة بسيطة انه هذا الفيديو مش اعلان مدفوع، انا طلبت الخلاط ودفعت جميع التكاليف. طيب، معلومة مهمة: لما نطلب أجهزة كهربائية أونلاين لازم نتأكد إنه الجهد الكهربائي أو الفولتج لهذا الجهاز بيناسب البلد اللي إحنا موجودين فيه. بأغلب بلدان الشرق الأوسط الفولت من 220 إلى 240. حبيت كثير إنه الجهاز فيه 10 سرعات، ومن الجهة الثانية في لوك علشان إذا رفعنا الجهاز أو نزلناه يظل ثابت. وضروري أوضح لكم إنه الجهاز هذا وزنه هيفي كثير، تقريبا 12 كيلو. وحسب موقع الكيتشن ايد هذا الجهاز فيه له أكثر من 10 قطع إضافية تتركب على هذه الفتحة، تستخدم لأغراض مختلفة في المطبخ، وطبعا تنباع منفصلة. عموما في قطع ثابتة بتيجي مع كل الخلاطات بشكل تلقائي: مضرب الشبك للبيض والكريمة، مضرب التقليب للبسكوت ولبعض أنواع الكيك، ومضرب العجين للخبز والعجائن، وأكيد وعاء الستانلس ستيل. اللي عجبني فيه إنه القاعدة ما فيها قطع إضافية بلاستيك، ممكن تعيق العمل إذا حبينا نسخن فيه شيء على حمام مائي. سعة هذا الوعاء 4.3 لتر. نروح للجزء الثاني من طلبيتي، الوعاء الزجاجي الشفاف الفخم، وهو بينباع بشكل منفصل عن الخلاط. اخترته لأنه في مسكة بتخلي حياتي أسهل شوي، ولأنه شفاف طبعا، فلما نسوي لكم وصفات حلوة على القناة رح تشوفوا كل المكونات بشكل أوضح. الزجاج هذا ضد الحرارة، وفي مقياس على الجنب بيشيل 4.7 لتر أو 12 كوب طحين. واو! والقاعدة البلاستيك اللي ما بنحبها ممكن تنشال وتتركب. وهو مثل ما انتم شايفين أكبر بشوي من الوعاء اللي بيجي مع الخلاط. خلصنا كلام وخلينا نبلش بالجد. ايش أول شي بيخطر على بالكم تسووه لما تشتروا خلاط جديد؟ صح، كوكيز. وأكيد مش أي كوكيز، شوكولات شيب كوكيز. هذه الوصفة بالذات هي المفضلة عندي، وصار لي أكثر من 10 سنين بستخدمها. راح نستخدم مضرب التقليب ونبلش نحط المكونات: الزبدة، سكر الأسمر، سكر الأبيض، الفانيلا، ونخلط. نخليهم يخلطوا تقريبا 5 دقايق ونروح نجهز المكونات الجافة.
في وعاء راح نحط الشوفان، الطحين، بيكنج صودا وبيكنج باودر والملح، نخلطهم مع بعض ونخليهم على جنب. نرجع للخلاط، عندنا بيضتين راح نضيفهم بالتدريج، بعدين البيضة الثانية، ونخلط. دائما نسوي سكريبينج للجوانب وللقاع في الخلاط لما نشتغل على خلاط ستاند ميكسر مثل هذا، ونرجع نخلط. هذا هو القوام المطلوب. نبلش نضيف المكونات الجافة، ونخلط. نضيف مقدار المكسرات ومقدار الشوكولات شيبس اللي موجود في الوصفة أو زيادة شوي، أو كثير إذا ما في حد حواليكم، ونخلط شوي. نجهز صينية الفرن، ضروري نستخدم بارشمنت بيبر أو سيليكون، نوزعهم ونترك مسافات، وعلى الفرن 10 دقايق على 175 سيليزي. ترى هذا شكلهم من بعد الفرن. أنا خبزت 5 كوكيز، بس الوصفة بتعطينا أكثر من 30 كوكيز. اللي مش مخبوز ممكن يتكور وينحفظ بالفريزر، نطلعه ونخبزه عند الحاجة. كان هذا كل شيء لليوم. لا تنسوا تضغطوا على لايك إذا عجبكم الريفيو. اتركوا لنا تعليقاتكم تحت، سووا الكوكيز واعطونا رأيكم. اضغطوا على سبسكرايب والجرس الصغير اللي جنبه. نسجل خروج ونشوفكم على خير.